بيوفورم اول ماركة مختصة في صناعة ال éponge viscoélastique bio 100%. éponge مصمم من polyol طبيعي بتقنيات ومعايير عالميه، بحيث انه مستخلص من مكونات 100% طبيعية و traité ب des retardeurs de flamme باش ما كتشدش فيه العافيه. وراه هو l'éponge الوحيد في المغرب الحاصل على شهادة CertiPUR العالميه. ودابا اجي نكتشفوا منتوجات ديال بيوفورم والمميزات ديالهم، بحيث انها كاملة كتكون من éponge 33، والفرق كاين فقط في ورقة ال visco العلوية اللي كتختلف الكثافة ديالها في كل نوع، وكتعطي كذلك l'éponge الشكل arrondi الجميل. نبداو بال visco 55 اللي الكثافة ديال الطبقة العلوية ديالو هي 55 كيلوغرام par mètre cube، الشيء اللي كيخليه يكون مرن مريح وكيرجع للشكل الاصلي ديالو بسرعة من بعد الجلسه، وصالح لجميع انواع الصالونات. النوع الثاني هو ال visco 45 اللي الكثافة ديال الطبقة العلوية ديالو هي 45 كيلوغرام par mètre cube، الشيء اللي كيخليه يدوم ويتحمل الاستعمال اليومي وصالح للجلاس وحتى النعاس. والنوع الاخير هو ال visco 35 اللي الكثافة ديال الطبقة العلوية ديالو هي 35 كيلوغرام par mètre cube، بحيث انها كتخليه شاد في راسو باش يقاوم الدرك ويدوم لسنوات. وبما ان كل وذوقو، فبيوفورم فكر لكل واحد باش يلقى الجلسة والراحة اللي تناسبو. ونزيدكم، éponge بيوفورم فيه ضمانه كتوصل حتى ل 30 سنه، ومتوفر حتى مغلف بثوب stretch عصري ذو جوده عاليه، والثمن فراه ابتداء من 550 درهم للمتر.